حبيب. يا حبيبي ابو زينب. تريد تصطلب روحك ما ابو زينب انا بصطلب روحي مليت. اي والله مليت. شنو هذا البيت اللي كاتبه؟ والله بيت مال واصطلب دوم انت قصده انت مو صحيح؟ اي هو. يقول نويت اصطلب روحي. إيه؟ نويت اصطلب روحي واخلصن دوم على عمر القضيته واخلصن دام والك يبست هروشي. واخلصن دم. واخلصن دم متى تخلص يا بطباع الوفي؟ البيت وصل لاخوي مصطفى قال شا بس انت تصطلب روحك. قلت له كان تشبيك؟ قال نويت ترثي، نويت تنعى على روحي وارثي بيها واقل النار قبي. الله اكبر. وارثي بيها. نويت تنعى على روحي وارثي بيها واقل النار قبي. وارثي بيها لان دنياي كلها ورثي بيها جرد بعد على جد وصار لي. لان دنياي كلها ورثي بيها جرد بعد على جد وصار لي. قلت له بخيت انت. ايه؟ بخيت انت ولبست سمل يردك. الله اكبر. يا عقلي يا جليل الراي يا ردي يرداك ابرهة وفيله علي يجول جر دوك وابابيل وحجر سجيل بيه.